السلام عليكم، كيف راكم؟ بخير؟ هاني صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبخصكم خير كيف العاده. يلقاكم هذا الفيديو يا ربي وانتم في احسن الاحوال، نتوما والحباب ديالكم وظروفكم 5 ان شاء الله يا ربي. المهم البنات، هذا الفيديو هذه ثاني مره وانا كنصورو، الاول تا وجدتو صوبتو ومونطيتو كلشي، وبكليك خطا مني سوبريميت كلشي وصممت باش نعاود ندير واحد اخر، لان هذا الفيديو مفيد وبغيتكم تشوفوه وتستافدوا منه. يعني خصوصا العيالات وخصوصا البنات اللي في حالي قاهراهم الكوزينه، قاهرانا الصراحه. تقال الكوزينه هي قله الصحه للمراه. المهم بديت واحد الدخله سخونه، ولكن لان الموضوع كيستاهل كلنا يا البنات. المهم تقدري عليها الشقا وداك الشيء صافا، ولكن وقفه الكوزينه كتهد المراه، كتهدها. اي مراه سولتيها كتقول لك الكوزينه الكوزينه الكوزينه، الماعن غسيل الماعن. هذا انا البنات المهم ديغنييرمون مع الاصلاحات ديال الكوزينه وداك الشيء جربت لافيسيل. هذا هو الموضوع ديال لا فيديو، هو لافيسيل. وهذيك الراحه اللي لقيتها دابا تقريبا شي شهر وشي حاجه، باش انايا غيكون شي شهر المهم باش لحت الفيديو ديال الاصلاحات وداك الشيء، باش انا جربت لافيسيل. وما نقولش لكم الصراحه تقال على راحه الله يا البنات، بحال دخلت مساعده للدار قسما بالله الا كيف كنقول لكم. وعلاش هاد الشيء؟ قلت بلاتي شويه نعطي راسي واحد شويه الوقت ونجربها ونعاود ونشوف زعما هذا لي كونفينيون ديالها ولي كاليتي وداك الشيء، عاد نتقاسم معكم التجربه ديالي معها. ايوا جا الوقت ان شاء الله اللي غنتقاسم معكم، وما بقيتش احسن من هذا النهار. الكوزينه عندي ما نقولش لكم البنات بلا ما نعاود لكم. انا غندور الكاميرا باش تشوفوا الكوزينه كي دايره من شغل يديكم، ما فيها ما يتشاف. كان اليوم عندي مارشي وداك الشيء وجيت شويه معطله وبغيت نوجد لهم الغداء، وكان شويه عرفتي الغداء ديال القلي والتخربيق وداك الشيء كيحتاج الماعن بزاف. المهم الكوزينه نايضه فيها قرباله، قلت هذا هو الوقت المناسب اللي غنبارطاجي معكم الكوزينه حتى هكا اللي كانت قبل. الا كانت الكوزينه بحال هكا راه ما نقولش لكم ما تنجلس ما كناكل قروني خارجين، ما كنهناش حتى كنجمعها. اليوم ما عنديش مشكل، الله يجعل من هاد الروينه في الكوزينه تضرب حتى في 3، ما عنديش مشكل. قايت الحمد لله اللي غادي يساعدني واللي غادي يهنيني. هذاك الشيء علاش غادي نبارطاجي معكم اليوم لافيسيل ملي تشريها ان شاء الله، والاثمنه ديالها وكيفاش تخدميها اول مره والفوائد ديالها. يلا خليكم معايا البنات. فوالا البنات، وهذه هي حاله الكوزينه. المهم يلا سالينا الغدا، باقا الطبله هي كيف ما ناضوا البنات كيف ما باقا. وهذه الكوزينه كي خدمت فيها كي خليتها، لانني كنزرب انا عاده كنخدم وكنقص عليا الشقه، ولكن اليوم ما كانش كيمكن لي لانني بديت معطله. الكوزينه حالتها راه واخا تبان لكم هكا راني غير جامعه المعينات هنايا حتى نديرهم في لافيسيل. هادو هما البرودوي ديال لافيسيل. وواحد الحاجه اخرى البنات كنخدم وكندير في لافيسيل، وباش زوينه نقدر ما نخدمهاش الا ما كانتش عامره حتى نعمرها. يعني بحال دابا انا فيها الماعن ديال البارح، من البارح بانت ليا ما عمرتش بزاف، دونك خليتها تنزيد عليها الماعن ديال اليوم وعاد غنخدمها. يعني يمكن لك ما تخدميها على يومين، يعني اقتصاديه في الماء وفي الضوء. المهم انا غادي نوريكم بعدا الا شريتوها اول مره اشنو ديروا، عاد نكمل معكم الفيديو. فوالا البنات، المهم دابا انا خويت لافيسيل باش نوريكم كيفاش دايره من الداخل. ها هما المعينات اللي كانوا فيها، باقي المعينات الاخرين فوق الطبله. غادي نجيب كلشي وغنوريكم كيفاش كنخدموها. المهم نشوفوها من الداخل كيفاش دايره. واحد النصيحه قبل ما ننسى البنات، اللي زعما يسر لها الله وبغات تاخذ من الداخل ديالها هكا اينوكس، ما تكونش بلاستيك، لان البلاستيك مع المده كيدير ريحه. اينوكس حسن 1000 مره من البلاستيك. المهم هادشي باش نصحوني الناس، وشفت لي فيديو حتى انا وداك الشيء، المهم قلت نبارطاجيها معكم. هنايا البنات هذه الملحه ديال لافيسيل كديريهاش ديما، كديريها مره في 6 شهور في 8 شهور حتى كتافيشا لك في لافيسيل ديالك، كتافيشا بان خاصك ديري الملحات كديريها. ولكن ملي كتشريها اول مره كتشري الماكينه ضروري ما تخوي فيها قبل ما تستعمليها اول مره، ضروري ما كتخوي فيها كيلو ديال الملحه. المهم راه ما غالياش، انا خديت 4 كيلو. المهم هذه كتهز كيلو، خديت 4 كيلو يمكن واش داير واحد 75 80 درهم بحال هكاك. المهم كاين هذا الملمع البنات، هو حتى هو ما كيدارش في كل غسله. هذا كديريه ملي كتبغي ملي كديريها حتى هي في اول مره،
وتا كتافيشا لك في لافيسير كتقول لك زعما راه خاصني الملمع، عاد كتزيدي فيها. هادوك الصابونات اللي باش كتغسل، هادو هما اللي كنديروهم في كل غسله. هاد الصابونات هادو اللي في كل غسله كديري وحده. انا غنوريكم كيفاش. المهم البنات كي قلت لكم هاد الملحه كي كتشري لافيسيل اول مره كاينه واحد هنايا، واحد ما عرفتش شنو غنقول لكم، واحد بحال القادو الصغيور هنايا، ها هو. المهم راه عامره انا حيت يلاه معمراها، وهي ما كدارش كل مره كي قلت لكم، كدار مره في 6 شهور في 8 شهور حتى كطلبها لافيسيل. مزيانه هاد الملحه. علاش مزيانه؟ ما كتخليش لافيسيل تكون الكركير. فوالا كيعطيكم واحد الدواز ديالها، حتى هو كديري هنا باش كدوز هاد الملحه، كتبقاي تخوي الملحه وشويه الماء حتى كتعمر مزيان. صافي كاين هاد القادوس ديالها حتى هو داك اللي كيدي الماء، حتى هو كيخصو يتنيطويا مره في 10 ايام مره في هذا باش يبقى لافيسيل ديالك ديما نقيه. هاد الشاريوات ها هما جوج، يعني راه كبيره، نتوما غتشوفوا شحال غتهز هاد الشاريوات. كاينين ثاني البنات قبل ما ننسى هاد الفرفارات ها هما. هادي ملي كتعمري لافيسيل بالماعن صافي وكتخشي الشاريوات لبلاصتهم، ضروري تاكدي من هاد الفرفارات راه كيدوروا ما حابساهم حتى شي حاجه. هادو هما اللي كيعطيو الماء وكيعطيو السخونيه باش تغسلوا المعانات. ضروري حتى كتعمري المعانات ديالك وتديري كل حاجه في بلاصتها وكتقيسي واش هادو كيدوروا ولا مبلوكياهم شي حاجه. هادو تاهما ضروريين. وهنا البنات هذه بلاصه هنا فين كدار الصابونه، ها هي انا حليتها من داك البلاستيك ديالها. راه كاينين انواع بزاف ديال الصابون وغادي نبارطاجي معكم حتى البديل اللي جربته انا ونفعني بالنسبه للناس اللي غتجيهم هكا الصابون ديالهم غالي ولا شي حاجه. هنايا فين كيدار الملمع حتى هي كتعمر غير مره واحده ملي يلا كتشريها صافي وكتخليها حتى كتافيشي حتى كتنقص وهي كتافيشي لك كتعاودي تزيدي. المهم انا راه ديجا دايره فيها الملمع، انا غنوريكم كيفاش. وهذا الملمع البنات كيمكن له يتعوض بالخل الابيض، في بلاصه ما ديري الملمع ديري الخل الابيض. وجربتها البنات وصدقت ليا. وفي بلاصه الصابونه هنا، المهم انا هاد البنات هادشي جربته غنبارطاجي معكم. وفي بلاصه هاد الصابونه يمكن لك ديري معلقه ديال الصابون ديال لا ماشينا لافي ديال الماكينه اوتوماتيك، يمكن لك ديري معلقه الصابون هنا. دا جربته انا هو والخل وبصراحه عطاوني نفس النتيجه. فوالا هادشي بالنسبه للاستعمال اول مره ملي غتبغي ديري. كي قلنا الملحه والملمع وكيبقاو عند الطلب. الصابون راه كديري عند كل غسله. دابا غنوريكم الماعن كيفاش نحطوهم. فوالا البنات دابا غادي ندير الماعن هنا في لافيسيل. غير بغيت نقول لكم شحال من وحده حتى انا منهم كانت عندنا واحد الفكره غلط، هو انك خاصك حتى تشلي الماعن ولا هذا غديرهم يعني كديري ديك نص غسله. لا اختي ما كتشليهم ما والو. الا كانت شي حاجه مثلا طيبتي فيها ومحرقه وملصقه اولا باقا الماكله هذا البقايا ديال الماكله هنايا كتكون دايره حداك واحد الكوباي كتهبطي فيها داكشي اللي باقي. ولا كانت شي حاجه لاصقه راه ضروري كتحكيها وكتخلي المعانات بحال هكا، يعني ماشي ضروري تشليهم. بالنسبه للكيسان انا كنكتفي بكاس الماء وكنبقى ندوز بحال هكا. انا غادي ديجا نشلاهم كندوز بحال هكا على الكيسان كاملين حتى كندوزهم وعاد كنستفهم. وواحد القضيه اخرى كيقول لك الماعن اللي هكا كيكونوا مزوقين، انا ما عنديش فيهم مشكل. انا غادي ندير هاد الكويسات ها هما مزوقين ما قشرتهم ليا ما والو. ها نتوما الطبسي حتى هو ها هو مزوق غادي نديرو كنغسل فيه ديما ما قشرتهم ليا ما والو. صافي كنبقى نستف بحال هكا المعانات ديالي كي قلت لكم كاس الماء كنشلل كنبقى نستف في الكويسات ديالي وفي المعانات. وكاين هذا عندها ثاني هذا كديري فيها المعالق. راه عرفتي شحال كتهز ديال المعالق الله يجعلك ما ديري فيها المعالق الدار كاملين كتهزهم ما كاينش مشكل. دونك هادو الماعن كاملين غادي نزيد وغادي نزيد حتى الكوكوط، حيت كاينين بعض الناس كيقول لك راه ما كتهزش الكوكوط ودوك الماعن اللي هكا كبار كتهز الكوكوط صارم كلشي كتهزو. انا دابا غنشوف الماعن وغنوريكم.
وانا البنات شوفوا شحال عمرتها كاع هاد الماع اللي كانوا هنا، ها نتوما بقات لي غير ديك المقله اللي غندوز بيدي. فوالا الماعن كاملين، واللي باش نقول لكم راه ديال البارح وديال اليوم، يعني ماشي غير ديال اليوم. ها هما هزتهم، ها نتوما البلاستيك البنات، البلاطوات البلاستيك الزاج. نوريكم تاني، ها هو الشاريو الاول عمر، ها الشاريو الثاني. وجبت هاد الكوكوط جبتها من البلاكار مغسوله، وجبتها غير باش نوريكم راه كتهز حتى الماعن الكبار ماشي مشكل. ها نتوما الطين، الطويجين ديال الطين، هاد العصاره حتى هي شوفوا شحال هزات البنات. المهم اللي عطا الله راني عمرته فيها. دابا غادي ندفع هاد الشاريوات بجوج يدخلوا، وغنتاكد من هاد الفرفارات هزه هادي حيت ما كنبغيش نخشي يدي هنايا. ها نتوما هاد الفرفاره هي كدور محبسه حتى شي حاجه. نشوفوا هادي حتى هي، نتسنى نشوف، ها هي حتى هي كدور محابسها حتى شي حاجه. دونك دابا يمكن ليا نخدم الماكينه بلا حتى شي مشكل. فوالا صافي دابا سديت الماكينه ديالي وغادي نخدمها من هنايا. وهاد نتوما البروغرام اللي فيها، دونك كنخدمها من هنا. هادو باش كنبدل البروغرام، فيها 4 ديال لي بروغرام. هذا الايكونوميك، وهادو على حسب الماع اللي انت دايره، واش بزاف واش الكوتيديان، واش بغيتيهم غير تشليله. كاين غير ديال التشليله وحده. كاين الماع اللي كنستعملوهم يوميا، كاين الماع اللي كبار وكيكونوا معلكين بالطياب ميدمين وداكشي. فوالا دونك انا غنختار هاد البروغرام اللي كنخدم به كوتيديان، وكتوركي على هادي يعني ديال الصابونه باش تخدم صافي، وكديري ليها بلاي. وفيها ثاني واحد البروغرام زوين بالنسبه للسيدات اللي خدامات، ولا كيمكن لك تعمريها وتديري لها بروغرام ديال فوقاش تخدم. يعني بغيتي تخدم من هنا ل5 السوايع، 8 السوايع، 4 السوايع، صافي كديري لها بروغرام هنا وكتخليها. وكاين ثاني واحد البروغرام ديال التشليله، كاين بروغرام ديال نص غسله. الا عندك مثلا غير معمره غير شاريو واحد ماشي شاريوات بجوج، كديري هذا البروغرام ديال نص غسله صافي، وكتبركي على البروغرام ديالك وتخليها تخدم. فوالا البنات، الحادقه راه كتغسل في الماعن. ولا نمشي نصاوب قهيوه. قبل ما نصاوب قهيوه نضرب بواحد الجفيف في الكوزينه، ندوز على البلاصه اللي كان فيها ليدام داكشي، وغنمشي نرتاح ناخذ قهيوه، صوب ضفراني، ندير ماسك لشعري، نخرج نمشي ندير شوبينغ، ندير شوفينغ اللي عجبني. الحمد لله كاينه اللي كتعاونني. قبل لا كنت يا ويلي ما تشوفونيش في هذه الحاله، ما نكذبش عليكم، دايره واحد العكسه ديال الحياحات ومضاربه مع داك الماعن وكاع ملي كتسالي وتجمعي كل شيء وانت حالتك الحاله النفسيه ديالك كيفاش دايره، كيبقى لك داك الجبل فوق لافابو غير المنظر فيه راكم عارفين. عاد مسحي عاد ردي المعينات لبلاصتهم، حتى نتوما راكم عارفين ملي كيكون الماعن مكركرين راه لا منظر لا والو. دابا غنمشي ندوز واحد الشفيف خفيف ونمسح البوطاجي وانا هانيه مع راساتي. المهم البنات بغيت نقول لكم اللي عندها شي ريال لا ماه ولا شي دهيب، لان الكوزينه هي قله الصحه، وانت ما عندكش شي راس مال حسن من صحتك. عندك شي دهيب لالا جبديه، ولا عندك شي فليسات خازناهم جبديهم، ديري قرعه لالا كاع. واخا تعرفي تجمعي لها بالريال وخو، قسما بالله قسما بالله الا ماشي غير مساعده، راه ما نقولش لكم راه كتحيد لكم واحد 70 حتى ل 80% من العصب ومن الضغط ديال الخدمه وديال حتى دارك كتولي مهتمه بها اكثر، كتولي كتعشقي ديري شهيوات اكثر، تحطي المعينات اللي انت كتقولي وقوت الماعن نجمع كلشي في طبسيل واحد، لا كتولي كل واحد تحطي ليه الطبسيل ديالو. يعني كتولي تحلقي على الطابله ديالك لان عارفه راسك ما غتوقفيش في الكوزينه تضربي يعني دوك المعينات. المهم كنعتذر كل فيديو انا كنعتذر اللي عنده الوليدات راكم عارفين الصداع. المهم نكمل معكم البنات. مشيت سكت بنتي هي الاولى كانت كتغوت ما خلاتنيش نصور. المهم اكيد غادي تبغيو تعرفوا الثمن. انا خديتها ب 3700 درهم، كانت اون بروموسيون بلس يعني اقتصاديه في الطاقه وحتى في الماء. يعني الكونسوماسيون ديال الماء ديالها ما كيوصلش حتى 10% من الماء اللي كنقيلو حنا طابقين الروبيني. كتاخذ واحد 10 اطرو حتى 12 اطرو هي اللي باش كتبقى تغسل، كدير ريسيكلاج لداك الماء وكتبقى تغسل، وكتغسل بواحد درجه الحراره عاليه بزاف، يعني حتى المعينات كيخرجوا معقمين. كاينه حتى الاطخوا بلس، يعني هي كتبدا لا هوت كام كتبدا ب 7000 درهم.
وكاين اللي كتدير 2000 درهم، يعني كل واحد على قد جهده. انا شديت العصا من الوسط. المهم البنات كي قلت لكم لي زافونتاج اللي فيها: اقتصاديه في الطاقه، اقتصاديه في الماء، اقتصاديه في الجيب، يعني راه الماء مطلوق، يعني فلوس كتكونسوما. الكونسوماسيون ديال لي برودوي ديالها ما كيتستعملوش، زعما الا خديتي مثلا ديك الملحه كتبقاي تستعملها على 8 شهور، على 9 شهور، على 6 شهور، على حسب الاستعمال ديالك واش بزاف. الملمع كذلك يمكن لك تعوضيه. هذوك الصابونات ديالها هما يمكن لك تعوضيهم بالنسبه للناس اللي غيجيوهم غاليين. يعني ملي ما درت كنلقاها انا جد مناسبه. الديفو الوحيد اللي فيها هو ان اللي عنده الالومنيوم كيخرج ليه الزرق. انا ما الحمد لله كاع الماء عندي لي اينوكس، ما دونك ما عنديش هذا البروبليم معاها. منفعتني بزاف، كنتمناها لكم البنات والله القسم. الله يرزق كل وحده برزقها. كي قلت لكم البنات اللي عندها قرعه اللي عندها فليسات حاطاهم، راه ما كاين ما احسن من الصحه توفريها، يعني تانفيستي ماشي غير في الماكينه، كتانفيستي في صحتك، كتوفري عليك ديرونجمون صداع الراس وراكم عارفين كلشي. المهم البنات انا غنمشي دابا كي قلت لكم غادي نجمع بالخف ديك الكوزينه ونرتاح شويه على ما سكتات، وغادي نوريكم المعينات كيفاش كيخرجوا. خليكم معايا. وهذه هي الكوزينه البنات، ها هي بالخف جمعتها. هذه هي الكوزينه اللي كانت دابا مقربله وحالتها حاله. راه قلت لكم البنات الماعن راه هما الرباله ديال الكوزينه. نتوما خشيتهم في لافيسيل صافي، دوزت جفيف على الارض، مسحت داك البلان دو طرافاي وداك لا بلاك في اقل من ربع ساعه البنات والله القسم. وكيف ما بغات تكون ولا عندي هذا هو السيستم، يعني فرمشه عين اين فوا كتدخلي المعينات لافيسيل في ساعه كتسهل عليك باش تجمعيها صافي تمشي ترتاحي مع راسك. فوالا البنات، ودابا الماكينه كملت البروغرام ديالها، سكتات. غنطفيوها من هنا. هانتوما البنات شوفوا الدخان يا البنات، شوفوا الحراره باش كتغسل، شوفوا الدخان كتغسل بواحد الحراره عاليه، يعني التعقيم ما عندي ما نقول. وها هما المعينات غادي نشوفوهم كي كيخرجوا. معليش نمسح شويه الكاميرا لان الدخان ضبب لي الكاميرا. شوفوا الكويسات، هانتوما الكويسات. شوفوا البنات اللمعان، شوفوا البنات. والزواق ديالو هو ما تبدل ما والو. هانتوما شوفوا البنات، هانتوما الطويجين. وبغيت نجبد شي حاجه الانوكس نوريكم كيفاش كتخرج. هانتوما البنات هما الطاجين، وما انا غادي نوريكم معا كيفاش كيخرجوا الماعن حتى من بعد، وعاد نخويهم انا حتى تبرد كاع. هانتوما البنات شوفوا البراد، شوفوا من الداخل. قبل البنات مع كثره التعمار كيكون البراد ديما احمر من الداخل، يعني خصك تطبخي فيه جافيل ولا خماره ديال الحلوى باش يخرج. دابا البنات ديما في كل غسله كيخرج البراد هكا نقي، وهكا الماعن الانوكس كاملين يا الكاسرونات يا كل شيء كيخرجوا كيشعلوا بحال هكا. ديما الانوكس كيخرج فيها كيشعل، والزاج ما نقولش لكم. هانتوما النقا واخا تغسلي بالليل وبالنهار ما غتخرجيهمش بحال هكا الصراحه تقال. هانتوما هاد التفصيل ها هو مزوق. نقرب لي الكاميرا شويه. ها هو شفتوا الزواق البنات، ها هو باقي بالزواق ديالو ما كيطير. وديما كنغسلهم ما كيطير منهم لا زواق لا والو. يعني البنات ما عندنا في غسيلها ما نقولوا، في التعقيم ديالها، في كل شيء. هانتوما لا بغيونس في الكوكوط راه بحال هكا من الداخل، لي طاس وكل شيء ما عندنا ما نقولوا. ايوا نتوما شفتوا النتيجه بعينيكم. فوالا البنات، كان هذا هو الفيديو ديالي معكم اليوم. كنتمنى يا ربي يكون عجبكم، لقيتو فيه شي فائده، ما سخيتش بكم كيف العاده. غنقول لكم خليت لكم الراحه، نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله اللي يكون حتى هو فيه الفايده. ما سخيتش بكم البنات، يلا سلامه.